اللهم صل على محمد وآل محمد. أفراخ مالت طائر البلبل. هذا نزرع الحاميات. المكان كلش ناصي، يعني لاح باليد. ان شاء الله راح نخليهن يكبرن ويطيرن ان شاء الله. هذا شوف هذا المكان شلون ناصي. هذا العش.